هاد النهار غادي نبعدو شوية على صداع المدينة ومشاكلها وناسها. كاينين بلايص ما تيطلعوش في العناوين، ولكن تتكون في الذاكرة ديال كل واحد فينا. وهنا وفي نواحي مدينتنا كاينه عين ما قداش تهضر وتقول التاريخ ديالها، ولكن عمرها كبير على بزاف ديال الوجوه اللي دازوا من هنا. هاد العين ماشي غير ما كيسيل، هادي راه عين شاهدة على واحد الزمان كانت فيه الحياة بسيطة والناس كيتلاقاو على قطرة ماء وتيتقاسموا الهم قبل ما يقسموا الخبز. من هنا دازت بزاف ديال الاجيال، دازت رجلين فلاح ومسافر ودراري صغار وعيالات ورجال، وكل واحد خلى الاثر ديالو وكل واحد مشى، وبقات هاد البلاصة شاهده على اللي داز من هنا، وتتقاوم النسيان وتترفض تكون غير صوره او لقطة في فيديو. وانا اليوم ما جيتش لهنا باش نحكي تاريخ مكتوب، جيت باش نسمع، باش نطرح سؤال بسيط: واش مازال تنشوفوها البلايص بعين الاحترام، ولا ولات غير تفاصيل صغيرة منسية في طريق التقدم؟ اخوان السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو شي شوية للطبيعة. جو الصراحة الله مزيان، كلشي مزيان، كلشي كيشجعنا على باش نصوروا شي فيديو يكون زوين. البلاصة اللي غادي نديكم اليوم بلاصة نقدروا نسميوها انها كانت جنة فوق الارض، وكاين شي شوية ديال الريح. المهم الا قبطاتنا الشتا هنايا في هذا الخلا هذا راه غادي تفزقنا وما عندنا حتى فين نضرب، ولكن ماشي مشكل، الشتا راه رحمه من عند ربي. واليوم غادي نديكم لعين الغارة، ما بعيداش على عين تاوجطات، بعيداش بزاف. وهاد العين هادي كانت من اجمل البلايص اللي كاينين في هاد المنطقة هادي، كانت معروفة بالخيرات ديالها والمال اللي فيها. ولكن مؤخرا في هاد السنوات الاخيرة بالخصوص فاش كيسخن الحال كتنشف العين. المهم ما عرفتش واش الصوت كيتسمع مزيان او لا لا بهذا الميكرو هذا، تنكون تنمونطي الفيديو وغادي نشوف. اش نقول لكم، فرجه ممتعة وبقاو مع الفيديو بين ما وصلنا ان شاء الله للبلاصه اللي غادي نصورو. هانتوما تبارك الله الارض راه شبعات ماء، كاع تغيسنا، ولكن ماشي مشكل، اي حاجة ديال الطبيعة راه مزيانه. وحتى الجو اللي تيكون مرشا كيكون زوين وكيشجع للخروج. والانسان راه خلقو ربي باش يعيش في الطبيعة، ومزيان خطره خطره الانسان يخرج للطبيعة ويحاول كما تنقولوا تكونيكتا معها. يا سلام والله ما كاين ما احسن من الانسان يعيش في طبيعته، يعيش في وسط الطبيعة. والله دابا واحد الاحساس كنحس به ما عرفتش كيفاش غادي نعبر. دابا انا غادي في الطريق ورجعت للسنوات، ايامات الصغار، ايامات رمضان كان كيجي في الصيف، كنا كنجيو كنهبطوا على رجلينا باش نعومو هنايا. المهم تكون لاحظتوا ان اغلب الفيديوهات ديالي اللي كندير كنحاول نحيي بهم الذاكرة ونرجعوا لايامات الطفولة. بسم الله ما شاء الله، كما كتشوفوا المرجع العين الغارة. والله ما كرهت نضرب شي عومه واخا الحال بارد. ودابا ما غاديش نهضر، غادي نصور لقطات من هاد العين هادي ونخليكم ونخلي راسي حتى انا نستمتع بهذا الصوت ديال الماء. وهاد البلاصة انا شخصيا كنت كنحس انني ما عطيتهاش حقها، حيت صورت كاع في البلايص وكاع العيون اللي كاينين في مدينة عين تاوجطات الا هاد البلاصه، حيت نهار جيت باش نصور فيها كانت للاسف نشفات. وهذه هي راس العين، ومن هنا كيخرج هاد الماء. وكاين حتى عيون واحد اخرين اللي تيخرج سبحان الله الماء من الحجر، وكاين حتى واحد بلاصة واحدة اخرى كيخرج منها الماء من الحجر، وحتى هي منها كيسقيو الناس اللي ساكنين هنايا وقرابين لهاد العين. وهذه هي راس العين، هنا كيخرج الماء، واحد الصفاء ديال الماء، واحد الاحساس والله الا بغيتكم تجربوه وبغيتكم تعيشوه. الفيديو ديال اليوم غادي يسالي هنا. تنتمناو المحافظة على هاد العين هادي، كنتمناو شي التفاتة للبلايص اللي بحال هادي.